امك ايه يا عادل؟ امك قالت لي انك بتاع بنات وي بنات ايه ايه اللي انت بتتكلمي عليها دي؟ انا مش فاهم اي حاجه. هتفهم يا عادل. هفهم ايه بالظبط؟ بقول لك ما شفتش امي وانت طالعه على السلم تقولي لي بنات؟ ايه ده يا عادل؟ ايه ده ايه؟ انا بقول لك ايه اللي على كتفك ده؟ ايه اللي على الكتاب اللي ما اعرف ايه ده؟ ما بتتبلى عليك امك؟ مش قصه امي ولا حاجه، اكيد انت اللي ماسحه فيه. ما ايه؟ ماسحه فيه. ماسحه فيه؟ انا عايزه اعرف حاجه بس، انا قصرت معاك في ايه؟ قصرت في حقك في ايه؟ ما قصرتيش في اي حاجه. مراتك، امك، اختك، حبيبتك، استحملتك بعيوبك قبل مميزاتك. تخوني؟ انا مش بخونك على فكره وانت فاهمه غلط. هتكدب عيني يا عادل؟ انا ما اعرفش فعلا البتاع ده ايه اللي حاطه على التيشيرت بتاعي. لا انا هبدا هصدق صح؟ عشان المفروض ان انت تصدقي، انت واثقه فيا وعارفه ان انا عمري في حياتي ما ابص لغيرك. انا شايفه بعيني يا عادل، محدش